السلام عليكم البنات، كيف احوالكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اذا اخواتي اليوم غادي نخدم معكم واحد الملاقيه خفيفة او لا راندا خفيفة، ممكن تخدموها على طول الجلابه او لا تخدموها في النص طوق لتحت. اذا عندي الابره رقم 5 والخيط مبروم على 3 ديال الشعرات، ونبداو على بركة الله. اذا غادي نثبت الخيط في الثوب وغادي نجي للجهة المقابلة، غادي ندير هنا غرزه، نجبد الثوب نخليه فيه واحد الخويط قياس غرزه واحدة بحال هكذا، وغادي نجي نعمر هذيك الغرزه، وغادي نجي لهاد الجهة هادي ندير غرزه في الثوب. لاحظوا معايا غادي نجي لهاد الفراغ كيتكون عندنا هنايا وغادي ندير غرزه. بحال هكا، وغادي ندير دقه في الثوب. اذا لاحظوا معايا شنو غادي ندير. غادي نجي لهاد الفراغ هذا وغادي ندير فيه غرزه، ندير دقه في الثوب، نجي لهاد الفراغ ندير غرزه، نفس الشيء غادي نجي للجهة المقابلة وغادي ندير غرزه. غادي نقلب الخيط، كنجي لهاد الفراغ هذا كندير فيه غرزه. نفس العملية كتكرر، نجي لهاد الفراغ هذا ندير فيه غرزه ديال الراندي، يعني هاد الملاقيه هادي اولا هاد الرانده هادي مخدومة بغرزه ديال الراندي، يعني ما فيهاش الحبكة. اللي كندير الغرزه وكنجبد الخيط ديالي لهاد الجهة في هاد الاتجاه هنايا، وفي هاد الجهة المقابلة مع هنا كنحاول ناخذ غرزه وتنجبد الثوب ديالي كنخليه على واحد القياس. اذا تنجي لهاد الفراغ اللي كيتشكل عندي هنايا وغادي ندير غرزه ديال الرانده. كنجي للثوب تندير غرزه في الثوب، ونفس الشيء كنجي لهاد الفراغ كندير غرزه. غادي نجي نخلي، كتحاولوا الدقات تجيبوهم قد بعضياتهم، يعني نفس المسافة. كنجبد الثوب ديالي نقادو مزيان وكنرجع نفس هاد البلاصة هادي كندير فيها غرزه. يعني هاد الملاقيه هادي من اسهل الملاقيات اللي ممكن يتعلموها المبتدئات، ممكن تخدموها بلون في لون او لا تدخلوا فيها الالوان. وفي نفس الوقت المنظر ديالها تيجي جميل كما تيبان لكم، تجي انيقه. انا كنخدم وكنزير، يعني الخدمة ديالكم ضروري ما كتزيروها باش ما كتجيش مرخيه.